السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي طلبة وطالبات شعبة العلوم الاقتصادية السيس. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا تصحيح لتمرين يتعلق بلو موديل ديال لو كونترول دو جيستيون. وهذا التمرين فايت محطوط في الراتراباج في لو موديل كما قلت ديال كونترول دو جيستيون. بالنسبه اللي بغى يتيليشارجي لينونسي دو ليكزامان، اذا في لابارتي ديسكريبسيون اسفل لا فيديو غادي نتلقاو رابط تحميل لينونسي دو ليكزامان. اذا كما كتشوفوا ليكزامان عندنا فيه ان طابلو، هذاك لو طابلو فيه دو كولون. لا بروميير كولون سي لو نومبر دارتيكل، هو اللي هنا ملونه بالاصفر، ولا دوزيام كولون لا كونتيتي اون ستوك. فوالا دونك وهذا التمرين يتضمن سؤالان. السؤال الاول مطلوب منا اننا نكلاسيو لي ريفيرونس دارتيكل سولون لا لوا دو باريتو اللي هو لا لوا 20-80. والدوزيام كيسيون مطلوب منا اننا نكلاسيو نفس لي ريفيرونس دارتيكل سولون لا ميثود ABC. وبطبيعة الحال في شاك كيسيون اون دوا فير بطبيعة الحال كومونتير. دونك قبل ما نبداو يعني تصحيح التمرين لابد من التذكير يعني بالدرس المتعلق بهذا التمرين. إذن ذلك يقتضي منا أننا نشرحوا أشنا هو هاد لا لوا دو باريتو وأشنا هي لا ميثود ABC. إذن لا لوا دو باريتو يسمى أيضا لا لوا دي 20/80. وهذا القانون يعني هاد لا لوا يحمل اسم يعني المكتشف ديالو اللي هو باريتو. وهذا باريتو سي ان ايطاليان، سي ان ايكونوميست ايطاليان، وفي نفس الوقت هو سوسيولوج يعني عالم اجتماع واقتصاد ايطالي. يعني في بداية القرن العشرون اكتشف هذا القانون هذا. إذا ماذا يقول هذا القانون؟ La loi de Pareto ou la loi des 20/80 consiste à dire que dans de nombreux domaines, dans le monde de l'entreprise ou même ailleurs, 80% des effets sont produits par 20% des causes. إذا باش نشرحوا هذه الجملة، أول حاجة هو أن هاد لا لوا دو باريتو اللي هو لا لوا دي 20/80 ما كيتستعملش غير في الاقتصاد، كيتستعمل في مجالات متعددة. إذا دون لو موند دو لونتربريز يعني في عالم المقاولات، يعني في المجال الاقتصادي يستعمل هذا القانون. او ميم ايور يعني وكيتستعمل في مجالات أخرى غير المجال الاقتصادي. والفكرة الأساسية ديال هذا القانون هي أن 80% des effets sont produits par 20% des causes. إذا هذه هي الفكرة الأساسية ديال هذا القانون. بالعربية ملي كنقول 80% des effets بمعنى 80% من النتائج راه سببها 20% من الأسباب. فوالا دونك بحال مثلا عندنا واحد النتيجة مثلا في واحد مثلا نتيجة في واحد المجال الاقتصادي معين، هذيك النتيجة راه مسؤول عليها 20% من الأسباب. وبطبيعة الحال يعني ماشي 100% من هذيك النتيجة، يعني 80% من هذيك النتيجة راه اللي مسؤول عليها هو 20% من الأسباب بطبيعة الحال.
dans le monde de l'entreprise يعني في مجال المقاولات ce phénomène empirique يعني هاد الظاهرة بطبيعة الحال se trouve dans des activités إذا نجدها في أنشطة comme la vente يعني كالبيع كالبيع بطبيعة الحال. وكيفاش هاد القضية حنا غنفهموها يعني كيفاش كنطبقوا هاد لا لوا دو باريتو اللي هو لا لوا دي 20 80 يعني في عملية البيع كالتالي. يعني قال لك 20% des produits ou des services référencés engendrent 80% du chiffre d'affaires. بمعنى مثلا لونتربريز ملي كتحقق واحد الشيفر دافير معين راه 80% من هذاك الشيفر دافير راه اللي مسؤول عليه فقط هما 20% من لي برودوي اللي لونتربريز بطبيعة الحال كتمتلك وكتبيع بطبيعة الحال في السوق. هذا هو يعني الفهم ديال هاد لا لوا دو باريتو. بمعنى يعني هادوك لي زارتيكل واخا هما قلال يعني كيمثلوا 20% ولكن لا فالور النتيجه اللي كيعطيونا في الشيفر دافير كبيره اللي هي 80%. فوالا. او دون لا لوجيستيك اذا في اللوجيستيك يعني ملي كنقول لوجيستيك يعني لا جيستيون دي ستوك كتستعمل كذلك هاد لا لوا اولا كيتستعمل هاد لا لوا دو باريتو. اذا شنو كيقول لك عاوتاني 20% دي ستوك ريبريزونت 80% دو لا فالور. بمعنى الا شديتي ستوك اللي عندك وحسبتي لا فالور ديالو يعني القيمه ديالو حسبتيها 80% ديال هذيك القيمه ديال هذاك ستوك راه يعني اللي بطبيعه الحال اللي مساهم في هذيك 80% ديال هذاك القيمه ديال هذاك ستوك غنصيبو يلا 20% من لي ستوك اللي عندنا. فوالا. دونك la loi de Pareto peut se retrouver dans de nombreux domaines de l'entreprise. وبطبيعة الحال كما قلنا بأن لا لوا دو باريتو كيتستعمل في مجالات متعددة غير المجال الاقتصادي وحتى داخل المقاولة يمكننا نستعملوه في مجالات متعددة بطبيعة الحال. إذن كما كتشوفوا هنا في لي فونت بحال مثلا في لي فونت اشنو غادي نصيبوا عاوتاني 20% دي كليون يعني 20% ديال لي كليون انجوندر كيعطيونا 80% ديال الشيفر دافير. بمعنى اخر كنعرفوا حنا اي اونتربريز عندها دي كليون ديالها. الا شديتي 20% ديال الكليان اللي عند لونتربريز هادوك 20% غتصيبهم بانهم كيعطيوك 80% من الشيفر دافير ديال لونتربريز. نفس الشيء بالنسبه للوجيستيك راني شرحتها. بالنسبه للسيرفيس كليون اشنو غادي نصيبوا 80% من لي ريكلاماسيون بروفيان دو 20% دي كليون. يعني في السيرفيس كليون غتصيب بان 80% من الشكايات اللي كتجي للسيرفيس كليون المسؤول عليها هما 20% ديال لي كليون. ثم لا جيستيون دو بروجي. لا جيستيون دو بروجي اشنو غادي نصيبو كذلك ان 20% دي زيفور بيرميت دو ريزودر 80% دو بروبليم. يعني في مجال تدبير المشاريع غنصيبو بان 20% ديال المجهودات اللي كنديرو في واحد المشروع معين راه هي اللي بطبيعه الحال كتلقى الحلول ديال 80% ديال المشاكل اللي كتكون في هذاك المشروع المعين. اذا الان غادي نشوفوا بطبيعه الحال لا ميثود ا بي سي بعد ما عرفنا لا ميثود اللي هي لا ميثود او لا لوا دو باريتو. اذا لا ميثود ا بي سي est un usage particulier de la loi ou du principe de Pareto. قال لك هاد لا ميثود ا بي سي هو ما هو الا استعمال
خاص لا لوا دو باريتو. يعني لا ميثود ا بي سي راه كتعتمد على لا لوا دو باريتو، غير هي حاله خاصه ديال لا لوا دو باريتو دي 20-80. Elle est surtout utilisée dans la gestion des stocks. اذا هاد لا ميثود ا بي سي كتستعمل في تدبير ستوك بطبيعه الحال. En effet, le but théorique قال لك الهدف النظري de cette méthode من هاد الطريقه est de prendre des actions en matière de gestion des stocks. يعني هاد لا ميثود ا بي سي اشنو هو الهدف ديالها؟ هو انها كتمكن لونتربريز باش دير اون بون جيستيون ديال الستوك ديالها. يعني هذا هو الهدف ديال لا ميثود ا بي سي. ها هي مكتوبه هنا، يعني الهدف كومون اورغانيزي لو ستوكاج. اذا كيفاش غتنظم ستوكاج لونتربريز ديالها، بمعنى شنو كدير؟ كتكلاسي ستوك اللي عندها اون دي كاتيجوري اللي هما لي كلاس، والاهميه اللي غتعطي مثلا لا كلاس ا ماشي هي الاهميه اللي غتعطي لا كلاس بي اي انسي دو سويت. دونك كذلك هاد لا ميثود كتمكننا من لا جيستيون دي كوموند. كيفاش؟ كون كوموندي يعني متى لونتربريز خاصها دير لا كوموند، كال كونتيتي اشنا هي الكميه اللي غادي تكوموندي، وكال فريكونس اتسيتيرا. اذا بطبيعه الحال اكتفي بهذا القدر، وفي الفيديو المقبل ان شاء الله بعد ما ذكرنا بالدرس غادي نشوفوا ان شاء الله تصحيح ديال التمرين. الى ذلك الحين لا تنسونا من صالح دعائكم، وفعلوا الاشتراك ديالكم ان شاء الله لدعم القناه، فهي قناتكم.